بسم الله والحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فمر معنا في الدرس المتقدم الكلام حول ما ذكره المؤلف حفظه الله من علامات الساعة الكبرى، وذكر أنها 10 كما ثبت في حديث حذيفة ابن أسيد الغفاري رضي الله عنه، وذكرها بالترتيب، قال لعل هذا الترتيب، وذكرنا منها 8. الأولى ظهور المهدي ومعها خروج الدجال الأعور الكذاب، والثانية نزول عيسى فيقتل الدجال، والثالثة خروج يأجوج ومأجوج، والرابعة خسف في مشرق الأرض، والخامسة خسف في مغرب الأرض، والسادسة خسف في جزيرة العرب، والسابعة خروج دابة تسم الناس وتكلم الناس، تسم الناس بحسب دينهم، أي تجعل لهم علامة بحسب دينهم، هذا مؤمن وهذا كافر. والثامنة وهي طلوع الشمس من مغربها، ومر معنا أنها من موانع قبول التوبة، أي طلوع الشمس من المغرب. قال التاسعة الدخان الذي يغشى الأرض وهو يأتي من السماء، قال الله تعالى فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. قال العاشرة نار تخرج من اليمن، وفي بعض الروايات قال صلى الله عليه وسلم ونار تخرج من قعر عدن، أي من أرض عدن، وهي معروفة عدن في اليمن في جنوب اليمن، وهي تعرف إلى الآن بمدينة عدن. قال فإنها نار عظيمة تسوق الناس بحرها هربا من الهلاك بها، أي أن الناس يهربون منها خوفا من أن يهلكوا بهذه النار، أو من أن يهلكوا بهذه النار. قال وهي تعم جميع الأرض في البر، أما البحر فمسجور، أي يتوقد نارا، لقول الله وإذا البحار سجرت. قال وهو اختلاط الماء بالنار، أي تتوقد نار البحار. قال فتجمع الناس الباقين على الأرض إلى أرض الشام، أي تجمع الناس الأحياء الباقين على الأرض، أي الأحياء. قال وقد تم الكشف عن أكبر بركان في العالم وهو في مدينة عدن جنوب اليمن، وهو أعظم بركان على الأرض، كما صرحت بذلك هيئة المساحة الجيولوجية والثروات المعدنية اليمنية، صرحوا أن أكبر بركان في العالم موجود في عدن، أكبر بركان في العالم موجود في عدن وفي جبال عدن. كما في الروايات أن تخرج هذه النار من عدن، فيأذن الله عز وجل لهذه النار وهي البركان أن يخرج فيجمع الناس إلى أرض الشام. قال فيجتمع الناس في أرض الشام، وبعد ذلك يرسل الله ريحا باردة تقبض أرواح كل المؤمنين
مهما قل إيمانهم، أي وإن كان في قلبه مثقال ذرة من الإيمان. يبعث الله، يرسل الله ريحا طيبة فتميت كل من كان مؤمن، وإن كان قليل الإيمان. قال فلا يبقى إلا شرار الخلق عباد الشيطان، فلا يبقى أحد كما جاء يعني في الحديث، فلا يبقى أحد يقول الله الله، ما أحد، كلهم كفار. قال كما صح عند الإمام مسلم قال صلى الله عليه وسلم ثم ينفخ في الصور وحينها تقوم الساعة، وحينئذ تقوم الساعة. قال خامسا، أي مما لا يتحقق الإيمان باليوم الآخر إلا به، مما لا يتحقق الإيمان باليوم الآخر إلا به، من الأمور التي يتحقق بها الإيمان باليوم الآخر. خرج يعني من علامات الساعة، انتهى من ذكر علامات الساعة ورجع إلى ذكر ما يتحقق به الإيمان باليوم الآخر. قال خامسا، الإيمان بأنه لا يجوز لنا أن ننزل النصوص الشرعية في العلامات غير الواضحة على حوادث معينة، لأنها غيب لا سبيل إلى التحقق منه، فيفوض أمرها إلى الله، فلا يقال هذه الواقعة هي تلك التي أخبر عنها الرسول صلى الله عليه وسلم قطعا، إلا إذا كانت واضحة وضوحا لا يحتمل الشك، كخروج الدجال وطلوع الشمس من مغربها. وأما ما تشابه فالأصل أن يفوض أمرها إلى الله ابتغاء السلامة من فتنة القول على الله بغير علم. أي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بعلامات صغرى وعلامات كبرى لقيام الساعة. قال فلا ينبغي، لا يجوز أن ننزل يعني النصوص الشرعية في العلامات، مثلا الخسوف الذي يعمد خسف في المشرق وخسف في المغرب وخسف في جزيرة العرب، مثلا يحصل خسف في المشرق فيقول هذا من علامات الساعة الكبرى الذي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عنه في الحديث، خسف في المشرق. لا ينبغي ذلك ولا يجوز. أو من علامات الساعة الصغرى يخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء فيحصل مثله فيقول هذا من علامات الساعة يعني الصغرى، هذا بنفسه، هذا الحدث بنفسه من علامات الساعة الصغرى، ما يدريك أنه هذا أو غيره. إذن فهذا يخشى أن يكون من القول على الله بلا علم، من القول على الله بلا علم. وكهؤلاء الذين يدعون خروج المهدي يأتي رجل يقول المهدي، يقول هذا من علامات الساعة الكبرى، هذا المهدي قد خرج، قد ظهر. وهذا مثل هذه يعني لا يجوز كما ذكر حفظه الله هنا، إلا ما كان واضحا كوضوح الشمس. مثلا يعني خروج الدجال ما في هناك غيره، ما في غير يعني الدجال يخرج ويقول يعني السماء امطري فتمطر وللأرض انبتي فتنبت، وكذلك يعني طلوع الشمس من مغربها، تطلع الشمس من مغربها، لا يمكن، يعني هذه ما فيها شك، هذه ما فيها شك. إذن فلا ننزل الوقائع على أنها ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من علامات الساعة. قال سادسا، الإيمان بأنه حياة مختلفة، أي بأن اليوم الآخر ويوم القيامة عن الحياة الدنيا وعن حياة البرزخ، وذلك لأن قوانينها الكونية تختلف عن قوانين حياتنا، فالأرض ليست هي الأرض، وكذلك السماوات. قال الله يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار، أي في ذلك اليوم يوم القيامة. قال وليس في ذلك اليوم من موت ولا هلاك ولا نوم ولا طعام ولا شراب إلا شراب
من أحواض الأنبياء لا يشربه إلا الذين اقتفوا آثار الأنبياء والرسل وساروا إلى الله وفق طريقتهم ولم يغيروا ولم يبدلوا. أي في ذلك اليوم ليس هناك موت ولا هلاك ولا نوم ولا أكل ولا شرب إلا ما كان ممن يشرب من أحواض الأنبياء، من أحواض الأنبياء، لأنه يعني لكل نبي حوض، ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، لكل نبي حوض، وأعظمها حوض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأكبرها أعظمها وأكبرها حوض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فلا يشرب من هذه الأحواض إلا من اتبع الرسل واقتفى أثرهم، أي وسار على طريقتهم، سار على طريقتهم ولم يغير ولم يبدل، لأنه من غير وبدل فإنه يصرف، كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بينما أنا قائم يعني عند الحوض فإذا بأناس يأتون، فلما أن يعني يعرفهم بما معنى كلامه، لما أن عرفهم أنهم من أمته فإذا اخترجوا دون الحوض أخذوا لم يصلوا إلى الحوض، قال: فأقول يا رب أمتي أمتي، فيقال إنك لا تعرف ما أحدثوا بعدك، فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: سحقا لمن غير وبدل. فمن غير وبدل لن يشرب من حوض النبي صلى الله عليه وسلم من هذه الأمة. وكذلك من الأمم قبل هذه الأمة من غير وبدل لا يشرب من حوض نبيه. قال: ثم إنه ليس ثمة ليل ونهار، فالشمس من رؤوس العباد دانية لا تغيب، والعرق يلزم صاحبه لا يسيح في الأرض كما هو في حياتنا، فالحياة غير الحياة، فهي حياة البعث، فالحشر، فالحساب. أي هذا يعني من يعني الأمور التي يعني هي غيبية، والأمور التي يعني في هذه الحياة الدنيا غير معروف أن هناك ليل ونهار، لكن في ذلك اليوم ما في، الشمس باقية في يوم كان مقداره 50,000 سنة، وتدنو تقرب من الخلائق كمقدار ميل. قال الراوي عن الصحابي: لا أدري ما هو الميل، أهو ميل المكحلة الذي يعني تكتحل به العين؟ عرفتم ميل المكحلة؟ يعني أن الشمس تنزل حتى تكون بمقدار ميل المكحلة من رؤوس الخلائق، أم هو مسافة الأرض، أم الميل الذي هو مسافة الأرض يعني 1.7 كيلو أظن، 1.7 كيلو متر، شك الراوي. فالشمس لا تغيب وتدنو. وأيضا العرق معروف أن العبد إذا عرق يعني حتى نزل يعني إلى يعني رجله، أو إذا عرق مثلا وهو يعني ساجد، فالعرق يسيح. العرق مثل الماء إذا وضعته يسيح، يمشي يمنى ويسرى، لكن في يوم القيامة لا يسيح، يبقى على العبد، يبقى على العبد. فلذلك الناس يختلفون في قدر العرق مع أنهم في مكان واحد وفي موقف واحد، فمنهم من يبلغ العرق إلى كعبيه، ومنهم إلى حقويه، ومنهم من يعني يكون إلى ترقوته، ومنهم من يلجمه العرق الجامع، هم في مكان واحد، وهم في مكان واحد. دل ذلك على أن كل إنسان يعرق يبقى عرقه عنده، ما يسيح في الأرض، ما يسيح في الأرض، أي ما يذهب يمنه ولا يسره. قال: سابعا الإيمان بأن له نهاية، أي هذا اليوم، فمهما طال هو طويل، كان مقداره 50,000 سنة. قال: فمهما طال أمره فإنه سينتهي، ومهما عسر مسيره فإنه سينقضي. يعني الصحيح مهما عسر مسيره فإنه سينقضي، والنهاية تفريق بين الحق والباطل،
فريق في الجنة، قال تعالى فريق في الجنة وفريق في السعير. نهاية هذا اليوم أن الناس ينقسمون إلى قسمين، فريق في الجنة وفريق في السعير، فريق في الجنة وفريق في السعير. قال ثامنا الإيمان بأحداث ذلك اليوم العظيم التي بلغنا خبرها من الوحي المعصوم كدنو الشمس، التي بلغنا خبرها من الوحي المعصوم كدنو الشمس من رؤوس العباد، والشفاعة في أهل الإيمان من العصاة، والحوض الذي يرده المؤمنون، والصراط الممدود على ظهر جهنم، والميزان الذي توزن به أعمال العباد لا أجسامهم، والقنطرة وغير ذلك من الأحداث العظيمة والمخيفة. نسأل الله رحمته، أي نؤمن بما يحصل في ذلك اليوم مما أخبر الله عز وجل به في كتابه أو أخبر به نبيه محمد صلى الله عليه وسلم في سنته، أو أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم في سنته من دنو الشمس ومن الأهوال العظيمة والزلازل الكبيرة، وأيضا شفاعة العظمى في أهل الموقف، والشفاعة خروج العصاة من النار، شفاعة خروج العصاة من النار، والشفاعة في دخول أهل الجنة إلى الجنة، يستفتح النبي صلى الله عليه وسلم باب الجنة، والصراط الممدود وصفته، وكذلك الميزان الذي توزن قال به أعمال العباد لا أجسامهم. فيعني الصواب أن أيضا توزن الأجسام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم يعني يؤتى بالرجل السمين العظيم عند الله، السمين العظيم يوم القيامة لا يزن عند الله جناح بعوضة، لا يزن عند الله جناح بعوضة، فتوزن فيه أعمال العباد، وأيضا يوزن العباد في الميزان. قال تاسعا الإيمان بأن اليوم الآخر يبدأ من لحظة موت الإنسان، فالقبر أول منازل الآخرة، أي الإيمان باليوم الآخر يكون من الإيمان، يكون الإيمان بما بعد الموت، هذا من الإيمان باليوم الآخر، مما يكون في القبر من يعني الحياة البرزخية من عذاب ونعيم كما سيذكر. قال فالقبر أول منازل الآخرة، ففيه النعيم لأهل الإيمان وفيه العذاب لأهل الكفر والعصيان، فعذاب القبر ثابت قبل الحساب لدلالة النصوص عليه بصراحة لا تحتمل التأويل. ومن أنكر عذاب القبر ونعيمه فإنه يعلم، فإن أقر لنصوص الشر، وإلا فإنه كافر بالله جل شأنه ما لم يكن متأولا. ومن استدل بعدم رؤية شيء من نعيم أو عذاب في القبور إذا نبشت فقد أخل بثوابت عقله قبل ثوابت الشر، فكيف يريد رؤية ما هو من أمور الغيب المحض ويبتغي قياس أمور النعيم والشقاء على مقياس الحياة الدنيا، وهو يجهل أن هذا الميت قد انتقل من الحياة الدنيا إلى حياة أخرى برزخية غيبية. أي ومن يعني استدل بإنكار عذاب القبر ونعيمه بأنه لا يرى شيء إذا نبش القبر، لا يرى نعيم ولا يرى عذاب، فهذا قال قد يعني أخل بثوابت عقله، أن عقله أخل بثوابت عقله. كيف هذه الحياة البرزخية ليست كالحياة الدنيا، ليست كالحياة الدنيا. وزد فوق ذلك أنه يوجد في هذه الحياة الدنيا من يعايش النعيم ويعايش يعني أصناف كأنه من العذاب ومن هذا، وهو يراه الإنسان ولكن لا يرى ذلك النعيم الذي يعيشه،
ولا يرى ذلك العذاب، مثل النائم ينام، فيعني هذا النائم يرى أنه يأكل ويرى أنه في نعيم، الذي يراه يشاهده ما يراه يأكل ولا يراه يعني في نعيم، وهذا في الدنيا. وكذلك نائم آخر يرى أنه يجري أو أنه في نار أو أنه يعني يعذب، والذي بجنبه يشاهده ولا يرى عليه شيء، ويقوم ذلك النائم وهو متعب، أليس صواب؟ يقوم كأنه يعني صحيح يعني عذب، وكأنه يعني إذا كان يجري يقوم كأنه جرى كثير، وبالعكس إذا رأى شيء يفرح يقوم وهو يعني مبتهج، والذي بجنبه يشاهده نائم، لكن ما يشاهد ذلك الرجل، ما يشاهد ذلك الرجل، يشاهد نعيم، يشاهد وربما يشاهد يعني عذاب، والذي بجنبه ما يشاهده، وهو في حياة واحدة، حياة الدنيا. فكيف والحياة مختلفة، حياة البرزخ غير حياة الدنيا، فهذا أخل بثوابت عقله قبل يعني ثوابت الشر، هذا فقط من باب العقل، نقول هذا من باب العقل أول شيء. ثم أمر ثاني، هذا من أمور غيبية، وقد أخبر الله عز وجل في كتابه، وأخبر الرسول صلى الله عليه وسلم في سنته بهذا الأمر، فواجب على المؤمن أن يسلم، واجب على العبد أن يسلم بهذا الذي أخبر الله عنه في كتابه وأخبر عنه رسوله صلى الله عليه وسلم في سنته، ولا يعارض ذلك بهواه وبعقله، وبأنه لا يشاهد إذا نبشت القبور. قال غيبية، قال وهو يجهل أن هذا الميت قد انتقل من الحياة الدنيا إلى حياة أخرى برزخية غيبية، كل ما يجري فيها من نعيم أو عذاب على أهل القبور إنما يجري على أرواحهم لا على أبدانهم، في سياق حياة أخرى مغايرة كل المغايرة للحياة الدنيا وقوانينها، أي الحياة البرزخية غير حياة الدنيا وتختلف على حياة الدنيا. نكتفي بهذا القدر إلى هنا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.